عسلامة، مرحبا، وينكم؟ شنو أحوالكم؟ إن شاء الله يا رب الناس الكل تكونوا في خير وتكونوا في صحة جيدة وفي أحسن الأحوال وأحسن الظروف، وإن شاء الله نهاركم زين، إن شاء الله نهارتكم الكل يا ربي من أسعد الأيامات. اليوم جيتكم بروتين خفيف ظريف في الكوجينة، فيديو جديد، نهار جديد. إن شاء الله الفيديو متاع اليوم يعجبكم وإن شاء الله ينال إعجابكم، وإن شاء الله يكون خفيف ظريف إن شاء الله على قلوبكم. شجعوني حبوبيتي بلايكاتكم وتعليقاتكم المزيانة. كانكم أول مرة تشاهدوا القناة، فضلا وليس أمرا اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس باش ديما ونهبط فيديو جديد يوصلكم إشعار. مرحبا بكم الناس كلها في القناة، شرفتوني ونورتوني. مرحبا بالمشتركين القدم، مرحبا بالمشتركين انضموا جدد للقناة. الحصيلو اليوم باش نشارك معاكم فطوري. عملت مرقة زعرة طيبتها في الفخار، وباش نعمل معاكم كعبات بريك. كما شفتوا قطعت البطاطا متاعي، وعندي طريف سكالوب يا البنات رحيته، فواحدة بطريف تابل وكرويه وطريف ملح وطريف فلفل اكحل. الحصيلو كما شفتوا نعمل اكل اللحم المفروم متاعي بالطريقة هذه. عملتهم كعابر يا البنات، باش نعمل نزيد من بعد الخضرة متاعي اللي هي طماطم وفلفل. كما شفتوا في اول الفيديو حضرت الصوص اللي باش نفوح بها المرقه متاعي. كما شفتوا هرست راس ثوم بشوية تابل وكرويه، زدت عليهم طريف ملح، طريف كركم، وطريف فلفل اكحل، خلطتهم بطريف زيت زيتونه، خليتهم على جنب. نكمل يا البنات نحضر المرقه متاعي. غاديك زدت عليهم الطماطم باش نزيد عليهم الفلفل. صدقوني يا البنات جت بنينه على الاخر المرقه، وجت نودكم ولا نشهيكم. منظر وحصيلوا اي حاجة طيبة في الفخار تجي بنينه وتبدا طيبة يا البنات، فاقلها طيبة سله سله. الحصيلو حبوباتي نودكم ولا نشهيكم. غاديك زدت طريف ميلك الخليط متاعي وباش نفوح بيها الخضرة واللحم. واللحم يا البنات déjà زاد فوحته قبل ما نعمل كعابر كعابر هكاكا، فوحتهم كما قلت لكم بالطريف ملح، طريف تابل وكرويه، والطريف فلفل اكحل. نخلي المرقه متاعي تطيب على جنب. اليوم جيتكم بتباره يا البنات خفلف، تزربت خاطر الصغيرات العشية يرجعوا يقروا، حبيت نعمل حاجة vite fait ومن بعد نكمل نطيب العشاء في عقلي. الحصيلو كما شفتوا عملت حاجة فيسع فيسع ما تحضر، ما تشدش ليد. déjà اللحم فيسع ما يطيب، البطاطا فيسع ما تطيب، ما ياخذوش برشا وقت. وغاديك حطيت كعبتين بطاطا صمتهم باش نعمل بيهم كعبات بريك. لهنا البطاطا متاعي صيد صمتت، زدت عليها طريف فلفل اكحل، طريف ملح، طريف كركم، وطريف يا البنات فضل لي شوية ثوم مهرس بشوية تابل وكرويه زدت عليهم. وباش نزيد عليهم طريف تون، طريف معدنوس، وطريف جبن باش نخلطهم بكعب عظم. الحصيلو ما عملتش quantité كبيرة، juste دوبو فطور الصغيرات وكا هو حاجة vite fait. غاديك زدت عليهم طريف كمون. نخلط المكونات الكل مع بعضهم، نحضر البريك نتاعي ونقليه. حصيلو حبوبات قلبي الغاليين، كانوا وصلتوا لهنا وما زلتوا ما اشتركتوش في القناة، فضلا وليس امرا كان عجبكم الفيديو اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس باش ديما وين نهبط فيديو جديد يوصلكم اشعار. كما العادة حبوباتي شجعوني بك اللايكات وكالتعليقات المزيانه، ان شاء الله ربي يفرحكم وان شاء الله ربي يجازيكم كل خير. اشتركوا حبوباتي وفرحوني باشتراكاتكم، ان شاء الله ربي ينولكم ما تتمنوا، وان شاء الله اي حاجة تعملوها معايا ان شاء الله ربي يكتب لكم في ميزان حسناتكم. ان شاء الله ربي يحفظكم ويحفظ لكم صغيراتكم ويحفظ لكم الناس العزيزة عليكم. نحبكم برشا وان شاء الله ربي يفرحكم، وان شاء الله ربي يجازيكم كل خير الناس الكل. وان شاء الله اي واحد هكا عنده امنية في حياته ان شاء الله ربي يحققها له، وان شاء الله ربي يهدينا الناس الكل، وان شاء الله ربي يبقي علينا الستر. الحصيلو كما شفتوا نخلط المكونات الكل مع بعضهم، نزيد عليهم كعب عظم. الحصيل اليوم جيتكم بروتين خفيف ظريف، جيتكم ديما دباراتي البنات في المتناول بحاجات موجودة في كل دار. هاني نبدل لكم حبوباتي، نعطي فيكم في افكار ان شاء الله هكا تستفيدوا شوية من القناة نتاعي. محتوايا حبوباتي الاكثرية كما شفتوا في الكوجينه، ما بين ما كنتم تعرفوا نساء احنا ديما غاطسين في الكوجينه. هكا علاش حبوباتي راني ما نجيش، راني مش جاية نعلم في حتى حد، juste راني نشارك معاكم في افكار هكا هو، ونعطيكم في دباره هكا اللي تحب مثلا حايره باش تطيب ولا اش باش تعمل. هاني نعطي فيكم في افكار اقتصادية حصيلو في المتناول. حصيلو حبوبات قلبي الغاليين، ان شاء الله ربي يجازيكم كل خير، وان شاء الله ربي يفرحكم بما تتمنوا. غاديك المرقه متاعي تطيب. لهنا جيت باش نقلي معاكم البريك. هكا هو حبوباتي هذا الفيديو متاعي متاع اليوم، ونحاول ديما يا البنات نهبط لكم فيديوهات، نحاول ما نغيبش على القناة، منها انتم تستفيدوا معايا ومنها حتى ني حبوباتي نستفيد ونحقق شروط اليوتيوب. الحصيل حبوباتي ولا امنيتي الوحيدة اني نكمل شروط اليوتيوب، وان شاء الله ربي يسهل لي فيها القناة. عندي برشا حاجات نحب نشاركها معاكم، ان شاء الله ربي يسهل لي فيها القناة، وان شاء الله ربي يسهل لكل صاحبة قناة في القناة بتاعها. نعرف برشا عندي مشتركين معايا، والاغلبية متاعهم يا البنات اصحاب قنوات، حتى هم يخدموا على قنواتهم. ان شاء الله ربي حتى هم يفرحهم، ان شاء الله ربي ينولهم ما يتمنوا، كل واحد ان شاء الله ربي يعطيه قد التعب نتاعه. المهم يكون محتوى مفيد، حاجة فيها إفادة، مش قناة هكاكا وبرا. الواحد ماذا بيك يعمل قناة يعمل فيها إضافة. الحصيل حبوبيت قلب الغالين. نكمل كما شفتوا بالطريقة هذه، نعمل البريك متاعي. الصغيرات ما يحبوهاش البنات البريكة بالعظم، يحبوها ديما مخلطة، وما يحبوش زادا البريكة تبدا خشينة ياسر، يحبوا فيها juste شوية كهو الخليط، يحبوه شوية، يحبوها تتقرمش. هكا علاش الأكثرية البنات نعملها لهم يا صوابع البريك، نعملها صوابع، نعملها بالطريقة هذه، والخليط juste نعمل لهم شوية كهو باش ياكلوها لي، خاطر كي يلقوها محشية برشا بالبطاطا وكل شيء ما يحبوش ياكلوها، يحبوها هكا خفيفة وتتقرمش. هكا علاش كل مرة نغير لهم حبوباتي، كل مرة نعمل لهم هكا طريقة نتاع حشو. الحصيل هو حبوباتي نكمل نحشي كعبات البريك بتاعي، نحط الزيت فوق النار يسخن شوية، نقلي كعبات البريك. الحصيل وما كملت قليت كعبات البريك كان المرقة متاعي حضرت. الحصيل دبارة خفلف كيما قلت لكم، فيسع فيسع ما تحضر. وكا هو حاجة بنينة زادة، خاصة حاجة طيبة في الفخار، تبدا صحية وتعطي مطعم يا البنات مش normal. حتى الريحة كي تبدي طيبي في الماكلة تحسي فيها ماكلة فيها ريحة بنينة، مش كيما تطيبيها في الماعون العادي. واي حاجة زادة مطيبتها في الفخار تجي منظرها زادة بنين، تنجمي تحطيه direct فوق الطاولة، الطاجين هذاك تحطيه direct فوق الطاولة. الحصيل غاديك الزيت نتاعي سخن، نحط نقلي كعبة البريك متاعي. الحصيل حبوباتي هذا الفيديو متاعي متاع اليوم، وهذه دبارتي متاعت اليوم. ما نحبش نغيب عليكم، ماذا بيا حبوباتي نخدم على قناتي وكل يوم نهبط فيديو. حصيل حبوباتي اقبلوا مني، وان شاء الله المحتوى متاع القناة يكون خفيف ظريف ان شاء الله على قلوبكم، وان شاء الله يعجبكم، وان شاء الله ينال اعجابكم. والحصيل حبوباتي استنوني ان شاء الله في نهار جديد وفيديو جديد وروتين جديد ودبارة جديدة، وخليكم مع بقية الفيديو. نحبكم برشا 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 الناس الكل.